أعزائي المتابعين، طبعا يوم يطيح المطر الكل يحب يطلع ويتونس في المطر. نفس الشيء يعني نحط الطيور، نحط الصقور برا في المطر ونشيل منهم البرقع، يعني علشان يحس بتغيير جو وبشكل يعني رفرش، يحدث نفسه بنفسه، يعني يمل من كثر ما يحطونه مثلا في الغرفة أو في المكان اللي تعود عليه دائما. فشوف حاطينه في المطر، هذا وهاي اللي بعد حاطينهم. طبعا أحسن يحسون بتغيير جو، وأيضا عشان